عليكم البنات، شوفوني انا فين. انا في الغابة، واحد الغابة في مدينتي. خرجنا انا والزوج ديالي، وفي نفس الوقت قلت حج وحاجه منها خرجنا نبدلو الجو ونشمو الهواء، وفي نفس الوقت قلت ندير لكم شي فيديو من هنا. الانسان تيبقى غير جالس في الدار، الحيوط قتلوه الشقة. الانسان يخرج شوية من داك الروتين ديالو ويبدل الجو. وخدمتنا فين ما كنا رحنا خدامين، خدمتنا ما تتفرضش علينا اننا نبقاو جالسين في مكتب ولا في ادارة ولا في فين ما كنا. فين ما كنا تليفونك معاك، كاتالوج ديالك معاك، produit ات معاك، يعني تستقطبي تبيعي وتشري وانتي خارجه. راه البنات طلعوا الهبوط في التليفون بلا حاجة راه ما فيه حتى فائدة. النعاس راه ايام النعاس راه ماذا، تبقاي جالسة مجمعة وتفرجي في التلفازه وجمعي مع صحاباتك، يعني نفس داكشي اللي تيتقال اليوم يتعاود الغد. خدمي على راسك، ديري قيمة لراسك. راه والله البنات الا جربتو ودرتو الفلوس وغادي تحسوا بالفرق. الفرق بين كيفاش ملي كنتي جالسة في الدار تتسناي من يدور معاك، من يعطيك باش تقضي الحاجات ديالك، وبين انك فين ما بغيتي شي حاجة تتحطي يدك على جيبك وتتجبدي وتشري اللي بغيتي، ما تحتاجي حد، ما ترضاي حد، حيت اللي عطاك مرة غادي يعيا، اللي عطاك جوج غادي يعيا. راه تيقول تيعيا اللي تيعطي وما تيعياش اللي تيشد. ولكن حتى لين تبقاي تطلبي وتشدي وتحضري في عينك وتهزي فيهم. تحركوا البنات، خدموا البنات، غير جربوا. بغيتكم غير تجربوا، بغيتكم غير تذوقوا، غير تذوقوا ولو ال remise الاولى واخا تجيك فيها غير 80 درهم، وغادي تحسي بديك الحلاوة ديال ديك ال remise. علاش؟ حيت تمحنتي عليها وخدمتي عليها، حيت هذاك المجهود ديالك درتي واحد الطاقة ديالك حطيتيها في ديك 80 درهم ولا 100 درهم ولا اللي كان. و une fois تتجربي البداية، une fois تتجربي وتذوقي دوك الفلوس الحلال والفلوس اللي ديالك وديال عرق محاينك، راه تتبداي تبحثي. راه هي 10 دراهم، هي 5 دراهم الا بغيتي، راه ما كاينش اللي غيعطيها لك، ما كاينش اللي غيجي يدق عليك ويقول لك هاكي باش تقداي ولا باش تمشي للحمام ولا باش تشري فولار ولا. خدموا البنات، خدموا خدموا خدموا. انا رانا كيما قلت لكم، انا خدامه، انا موظفة، انا عندي مانتي، ورغم ذلك تنخدم وتنجتهد. بغيت نزيد، راه يكذب عليك الكاذب اللي يقول لك الفلوس راه ماشي مهمين، ماشي ضروري. الفلوس ضروريين، الفلوس هما كل شيء. تنطلبوا ربي يعطينا الصحيحة ونكونوا هانين، هذه هي اول حاجة نطلبوها ربي. ولكن حتى الفلوس راه عندهم الدور ديالهم، عندهم بزاف ديال. راه لما مرتي وبغيتي تشري غير الدواء باش غتشريه، ولدك خرج شي وقال لك ولدك بغى بيمو، غير بيمو بدرهم، وما عندكش ديك الدرهم في جيبك، كيفاش غادي انت غادي تألمي داخليا. لهذا البنات تنحاول نقنعكم، تنحاول نحفزكم الا بغيتو تحفزوا. المهم انا اللي عليا تندير فيه والباقي عليكم، وشكرا لكم.